وامك كانت مسلمة قبل ما تتزوج ابوكي او لا؟ ماما كانت طبعا. هاي جايز، مرحبا، 안녕하세요 سيريمنيدا. اليوم رجعت لكم بفيديو اسئله واجوبه بعد ما نزلت فيديو الروتيني بالمدرسه. بعدها على طول بدينا الامتحانات، وهيني بصور لكم قاعده دائما بالتعليقات في اسئله، فانا حابه هذا اجاوب هدول الاسئله بشكل عام يعني لكل الناس يعرفوا. وكتبت لكم على المنتدى اكتبوا لي اسئله، وكتبت على الانستا كمان عشان اجمع اسئله اكثر. فعلى الانستا والمنتدى معظم الاسئله تقريبا عن السفر، عن سفر لكوريا. يلا خلينا نبلش بالسؤال الاول. انا عشوائي، انا اللي شايفاهم وانا حجاوب عليهم. اول اشي، هل يوجد لهجات للغة الكورية وما الاختلاف بينهم؟ وشكرا متابعك من مصر. في كوريا طبعا في لهجات بين المدن، فأنا مدينتي برضو لهجتها قوية شوية، يعني غير عن كيف أقولكم، في لهجة بسموها لهجة السول ولهجة الأصلية الكورية. أنا لما أحكي كوري في إلي لهجة تبع مدينتي الكوانجو، بس الكوريين بيلاحظوا هاي الإشي. فإيش الاختلاف باللهجة؟ ممكن الكلمات يعني تختلف تماما، بس تقريبا لهجات انه كيف اقولكم، هي بالصوت، يعني انه الصوت كيف هيك بيطلع وبنزل، زي هيك الفرق يعني، وانا زي هيك يعني، مش لهجه انه كلمه بتختلف. والسؤال الثاني، هل الفلسطينيين عادي يروحوا لكوريا؟ وكمان كم تكاليف السفر؟ اعتقد عادي يروحوا كوريا، بس لازم يكون في فيزا عشان يدخلوا. كمان كم تكاليف السفر؟ تكاليف السفر تقريبا من وانا طالعه من غزه لمصر، هذا اشي ثاني له علاقه بالباص وفيزا وتكاليف ثانيه. ومن الطياره من مصر لكوريا روحة ورجعة كله كاملا بيطلع من $900 ل $1000 بينهم، يعني حسب كل فترة حق الطيارة بتغير. فحسب احنا دايما لما نسافر هذا اليوم بيكون حق الطيارة هيك، فبنختار هذا اليوم وبنروح عليه. فتقريبا من $800 ل $1000 ايش زي هيك، يعني تقريبا روحة ورجعة كله لشخص واحد. والسؤال اللي بعده، لو خيروك انه تعيش للابد بكوريا او ببلد عربية للابد، اي وحدة بتختاري؟ بعمري هذا انا لسه صغيره وللعشرينات وهيك، انا حابه اكون في كوريا، اجرب اشياء جديده وحابه اعمل اشياء كثيره. فبعمر مثلا من هلا لعشرينات والثلاثينات هيك ممكن اكون يعني بحب اكون في كوريا، بس لما اكبر اكون شويه يعني انه كبرت وهيك اشي، اكون في بلد عربيه فبحس احسن وهيك. انا هيك حابه، مش عارفه، هيك انا فكرت يعني. والسؤال اللي بعده، سؤال هو، امك تعرف تحكي عربي ولا لا؟ ماما إلها 6 سنين زينا بغزة، بس مش كتير بتعرف تحكي عربي. بتحكي انه مش زينا هيك، شوية مكسر هيك، كيف اقولكم، انه مش عربي تماما، بس بتعرف تعبر ماما وبتحكي. بس ماما هي بالبيت دايما بتكون، ومش زينا احنا بنروح على المدرسة وبنتعلم، بس ماما دايما بتكون بالبيت، فشوية صعب انها تتعلم العربي زينا هيك. كيف قدرتي تتعودي على العيشة مع العرب مع انك كنتي عايشة اول بكوريا؟ قدرت اتعود مع المدرسة، اللي خلاني اتعود اني كنت صغيرة، انه صف 5 كنت، بس انه تعودت مع انه صحبات وهيك ونلعب ونتحدث وندرس، انه المدرسه خلتني اتعود على الوضع. كمان كيف تعودت على اكل العربي، احنا كنا بناكل اكل عربي في كوريا. هو بابا عايش في كوريا، بس واحد بيجي على باله اكل عربي، فكنا بنعمل بالبيت زي اكلات اللي بنقدر نعمله في كوريا، مقلوبه، فلافل، مفتول مرات ممكن نعمل. كنت مجربه اكل عربي في كوريا، فما كانش اشي غريب علي. واكتر اكله كنت بحبها المقلوبه، ففكرت بس الاكل العربي هو المقلوبه. والسؤال، انت علمي ولا ادبي؟ وامي كانت مسلمه قبل ما تتزوج ابوكي او لا؟ اول اشي السؤال، انت علمي ولا ادبي؟ دخلت انا علمي، وانا كل يوم 1000 مره بفكر احول ادبي ولا اضل بالعلمي. بحب المواد العلميه، بس برضو اشي صعب، مش اشي سهل. وامك كانت مسلمة قبل ما تتزوج ابوكي او لا؟ اول اشي ماما قبل ما تلتقي مع بابا او هيك كانت بتعرفش عن اسلام كتير. بعد ما تعرفت على بابا، ماما كانت بتصوم مع بابا قبل ما تتزوج، هذه كانت بتصوم وتعرف عن الاسلام شوي وتتعلم. بعدين دخلت الاسلام وتزوج مع بعض ماما وبابا. بعدين صارت مسلمة، انه خلص مسلمة يعني. هل تنصحيني العيش او الدراسة في كوريا؟ الجامعة، انا اعتقد الجامعة بتحكي حلو كتير. انا سؤالي كتير، انا حابة انه حلو الاشي انك تدرسي في كوريا وتعيشي، بحس العيش هناك حلو، بس برضو بدها تكلفة وهيك.
بس بشكل عام حلو، ليش ما اقول لا، يعني حلو. ليه مش بتعملي فيديوهات لتعليم اللغة الكورية؟ اقولكوا هاي السؤال عن جد كتير تكررت، ليش بتعمليش فيديوهات تعليم اللغة الكورية؟ انا بالنسبة لي انا متعلمة الكوري طبعا، بعرف احكي كوري وتمام عندي الوضع، بس بحسش لدرجة انا بدي اعلم حدا، فاهمين كيف؟ بعرف احكي اللغة بس انا مش متعلمة كتعليم اعلم الناس، بصراحة حابة اعلم وهيك ناس، بس يعني انه مش بتفاصيل انا بعرف، فان شاء الله لقدام اعلمكم كوري بس مش هلا. فعشان هيك انا ما كنت ارد على هاي السؤال، كنت بفكر كتير بالموضوع هاي، عشان هيك. والسؤال اللي بعده، قد تعرضت للتنمر بالمدرسة؟ انا بصراحة ما عمرش تعرضت لتنمر اشي هيك، الحمد لله كل الناس اللي قابلتهم كانوا طيبين ومناح، فالحمد لله ما تعرضت لأي تنمر يعني، حتى في كوريا في غزة. كم لغة بتتقين او لونك المفضل؟ كم لغة؟ كوري، عربي، انجلش متعلمها بالمدرسة فبحكيها، وعربي وكوري. ايش اسهل بالنسبة اليك، اللغة الكورية ولا العربية؟ انا بالنسبة الي الكوري اسهل، مش عارفة عشان اول لغة تعلمتها هيك، بس العربي لهلا بحسه صعب عن جد. العربي كتير يعني بيقولوا لغة البحر، كتير فيها اشياء، بس كوري بحسه يمكن اسهل شوي. احلى منطقة رحت عليها في كوريا وعجبتك كتير؟ احلى منطقة رحت عليها لما رحت على سول، رحت على امبيونغ هانوماول، هي قرية كورية هيك تقليدية، كتير كتير حلو. وحتى نهر الهان كتير بجنن، نهر الهان. وين رحت كمان؟ نهر الهان كتير عجبني عن جد، كنت كتير نفسي اروح عليها فرحت عليها، كتير عجبني. تبعت مسلسل لعبة الحبار؟ لعبة الحبار هذا صراحة أنا عرفت كل الأحداث وكل إشي بدون ما أحضره، تيك توك والأشياء كله هذا حرق لي كل الحلقات، وعرفت كل القصة وكله خلصته بدون ما أحضره. ليش أبوكي ما سافر معكم كوريا؟ هو بابا عنده شغل في غزة فصعب يروح معانا، فبس هو كان بده يجي بالنص يعني واحنا في كوريا، بس الأمور ما زبط وما قدر يجي، وإن شاء الله إن شاء الله السنة الجاية أو بعد هيك يجي معانا نسافر كلنا مع بعض إن شاء الله. وهلا ننتقل على أسئلة الإنستا، وإذا في أسئلة متكررة مش حجاوب عليهم عشان جاوبنا قبل، فبشكل عام إيش في أسئلة تانية رح أجاوب. في كتير أسئلة عن الجامعة، كيف في منح او كيف ممكن نروح على الجامعة في كوريا؟ انا مش عارفة بصراحة، يعني انا لسه انا ما رحتش على الجامعة لسه، فانا ما بعرف عن معلومات كتير عن الجامعة، انا حتى انا لسه بدي ابحث وبدي اعرف، فانا ما بعرف بالضبط، وكل جامعة بيختلف عن التاني، فانا اذا بحضر وهيك قاعدة كتير في اشياء انا ما بعرفها. دايما بتسألوني اسئلة عن الجامعة، كيف ممكن نروح على الجامعة في كوريا، انا كمان مش عارفة، ما انا احكولي، فعشان انا خايفة احكي لكم ومعلوماتي يمكن تكون خاطئة. شو في تخصصات في كوريا؟ موجود كل اشي اللي بدكم اياه عادي، يعني كل التخصصات موجودة. كم الساعات اخذتي عبين ما وصلتي كوريا؟ اخذنا تقريبا من 3 ايام عشان معبر واحنا طالعين من غزة، فهذا اللي اخذ، وبالطيارة اكثر من 10 ساعات، فكله كاملا 3 ايام 4 ايام ونوصل تقريبا. كم بيفرق الشيكل والوان بالكوري؟ الشيكل الواحد تقريبا 350 وان. الناس اول ما بحكي لهم هيك 350 وان ايش كتير هيك، بس 350 وان في كوريا بتقدرش تعملوا فيها اشي، ولا اشي بتقدروا تعملوا ولا تشتروا اشي. 1000 وان، 1000 وان هاي اقل شي ممكن تشتروه، حاجة صغيرة فيها 1000 وان، بتحسوها كبيرة بس لا هي مش كبيرة للعدد يعني. ستايلك كتير حلو، من وين بتجيبي ملابسك؟ شكرا كتير. ستايلي عن جد انا صرت اسمع هذا الكلام جديد من الناس، ومن وين بجيب ملابسي؟ انا ملابسي كلهم تقريبا كلهم من كوريا، عشان لما اسافر بحس في اواعي هناك حلوين وهيك، فبشتري من هناك وبجيب. وفي غزة ما بطلع كتير بجيب ملابس، بس لا مرات بطلع عادي بجيب. شو فينا نشتغل بكوريا اذا عربيين ما معنا اللغة الكورية؟ وكم تكاليف السكن وهناك؟ صعب تلاقوا شغل اذا ما بتعرفوا اللغة الكورية، اذا ما بتحكوا كوري صعب جدا تلاقوا شغل ممكن تشتغلوه، فاحسن انكم تتعلموا كوري والشغل وهيك. وكم تكاليف السكن؟ تكاليف السكن انا بدي اقولكم يعني كل منطقة كتير بيفرق، يعني من هان لهان السعر بصير كتير بيفرق، مدينة لمدينة كتير السعر بيختلف، ومن مكان لمكان، ففيش يعني انه اذا بدكم رخيص بتلاقوا رخيص جدا، في اذا بدكم غالي في غالي جدا، في كل الاسعار وكل الاماكن، ففيش يعني اشي محدد احكي لكم انه سعره هيك. انت لبست الحجاب لحالك ولا حدا اجبرك؟ قصة الحجاب
هذا احكي لكم، هي قصة طويلة. اول اشي قصة الحجاب، انا تحجبت صف قبل ما اصير 10 بشهرين، شهر 7 لهلا بتذكر. اول يوم رمضان تحجبت، اللي سنة بالضبط، صار سنة. انا اصلا مخططة من زمان اني 10 بدي اتحجب، اول يوم مدرسة او بشكل عام 10 بدي اتحجب، يعني انه مخططة قبل هيك. بس اول يوم رمضان بدي اطلع عند رصيدو، كنا بدنا نفطر عند رصيدو. انا كنت عامله زبطه شعري وهيك ومشطه ومزبطه حالي وبدي اطلع من البيت وهيك. بعدين بابا هيك اطلع فيا، والله يا بابا انت صمتي وهيك حرام يروح صيامك، ايش رايك تلبسي الشالة تجربي؟ فقلت له انا بالنسبه الي انا مش معترضه بالحجاب ابدا. فقلت بابا عادي يا بابا، بلبس هلا. فلبست الحجاب ورحت عند رصيدو. فاول ما رحت عند رصيدو كانوا قرايبنا، عماتي وستي كلهم كانوا بالبيت، وشافوني بالحجاب، وشافوني اول مره بالحجاب وهيك. فمبروك الحجاب، مبروك تحجبتي، وكل العائله صاروا يباركوا لي هيك. انا ما كنتش بفكر انه على طول يعني اتحجب اول يوم، بس بعد ما هيك يقولوا لي مبروك انه تحجبتي وهيك ويعني شجعوني بالموضوع. فانا خلص من بعد هذا اليوم صرت اطلع بالحجاب، وقلت خلص اتحجب من هذا اليوم. مش حدا جبر لي ابدا، ما حدا جبر لي، وبابا اقترح لي يعني انه هذا الفكره. اغنيتك العربيه المفضله بصراحه، انا ما بسمع اغاني عربيه، مش عارفه خلص انه مش عارفه شو اسمع، شو ابدا او هيك، فما بسمع اغاني عربيه ابدا. اذا في اغاني عربيه هيك حلوه بدكم تنصحوني اسمعها وهيك، اكتبوا لي بالتعليقات، حسمع واحد اذا فضيت، فاكتبوا لي بالتعليقات ممكن اسمعهم. تحب المقلوبه ولا المنسف؟ بحب التنين والله، بس المنسف يا الله بجنن. طريقة ماما بتعمل منسف كتير زاكي، فالمقلوبة اللي فترة اكلتها، فالمنسف اسكى بحسه زاكي منسف، والمقلوبة برضو كتير زاكي. من وين لوين حتى نوصل لكوريا؟ يعني بنمرق على كم دولة حسب الطيار اللي انتو بتروحوا عليه. احنا من غزة لمصر، هي مصر دولة، ومن من مصر لأبو ظبي يعني إمارات، هي دولة، ومن إمارات لكوريا. هيك 3 دول، لا دولة واحدة، دولتين هم مصر وإمارات اللي نمرق فيهم عشان نروح على كوريا. معك الجنسية الكورية أو معي الجنسية الكورية عشان انولدت هناك وعشت هناك فأخذت الجنسية. موقف صار معك من شان لابسة حجاب؟ أنا كنت تقريبا شهرين في كوريا وما صار معي ولا موقف عن الحجاب ومش حجاب. أقولكم بصراحة طول الوقت وانا في كوريا كنت في البيت، ما بطلع كتير، بس لما اطلع مرات او لما رحت على سول، بس هذا اللي طلعت. وحتى لما رحت على سول محدش كلمني، يعني عادي جدا. انا بس ممكن يصير مواقف، بسمع من الناس مرات بيصيروا مواقف عندهم، بس انا بالنسبه لي ما صارش لسه، انه الحمد لله ما صارش اشي. وهيك تقريبا انا خلصت هجاوب على معظم الاسئله اللي انت كتبتوا لي اياها. يعني في اسئله هيك فضوليه ويعني حابين يسالوها من زمان. بس هذا كان فيديو اليوم، ان شاء الله عجبكم الفيديو، وما تنسوا اللايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل فيديو جديد انا بنزله. وبس بحبكم كتير، باي.